السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة البروفيسوري المعرفة. اليوم ان شاء الله غنصحوا امتحان في الموديول ديال لا فيسكاليتي وبالضبط في الشابيتر ديال لياس. فبالنسبه للامتحان ديالنا اختاريت ليه لا فورم كيو سي ام، حيت هذا لو مود ديفالواسيون هو اللي ولا كيتحط بكثره في لي كونكور وحتى في الامتحانات الجامعيه. داكشي علاش اليوم من خلال هذا لا فيديو ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه الصحيحه كيفاش تعاملوا مع هاد الامتحانات باش ما تطيحوش في لي بياج اللي كيكونوا فيهم. اذا على بركه الله غادي نبداو باول سؤال واللي كيقول لو ريزولتا فيسكال اشنو كتساوي. فدونك حنايا فاش كنهضروا على لياس فراه كنهضروا على الضريبه على الشركات اولا الضريبه على الارباح ديال الشركات. فبالنسبه لهاد الارباح اللي كيكونوا خاضعين للضريبه فهما عباره على واحد الارباح سنويه. يعني باش لونتربريز تقدر تعرف شحال حققت ديال الارباح في هذا العام فراها كتمشي لواحد لو دوكيومون كونطابل واللي كيتسمى بلو سي بي سي واللي هو لو كونت دي برودوي اي شارج. بالنسبه لهاد لو دوكيومون فاحنا راه كنلقاو فيه مجموع المداخيل والارباح اللي حققتهم الشركه على طول السنه وهما اللي كيتسموا بلي برودوي. وكنلقاو فيه ايضا مجموع المصاريف ولا النفقات اللي كتكون الشركه خسرات فيهم الفلوس في هذا العام وهما اللي كنسميوهم بلي شارج. فراه الفرق ما بين لي برودوي ولي شارج هما اللي كيعطيو لينا النتيجه ديال الشركه. هاد النتيجه هي اللي كنسميوها بلو ريزولتا كونطابل اولا عندها واحد الاسم اخر واللي هو لو ريزولتا افون امبو. حنا علاش سميناها بافون امبو؟ لحقاش كتكون لونتربريز مازال ما خلصت لياس، يعني حتى كنخلصوا داك لياس للدوله واللي هو ديك الضريبه المستحقه ديال الدوله، عاد باش من بعد كنقدروا نتحصلوا على لو ريزولتا كونطابل نت. فدابا بالنسبه لهاد لو ريزولتا اللي كتحققها لونتربريز فراه كيكونوا جوج ديال الاحتمالات. ممكن تكون هاد النتيجه ديفيسيتير، يعني تكون الشركه في هاد العام خسرات بزاف ديال الفلوس اكثر من داكشي اللي دخلات، وفي هاد الحاله راه لونتربريز ما كتخلصش لياس، يعني كتكون معفيه منه ولكن كتخلص لا كوتيزاسيون مينيمال واللي هي الحد الادنى للضريبه. اما الا كانت لو ريزولتا دو لونتربريز بينيفيسيير، يعني كانوا المداخيل ديالها اكثر من النفقات ديالها، فراه في هذه الحاله كتكون الشركه ملزمه باش انها تخلص الضريبه للدوله. دابا المشكل اللي كاين سي كو ليطا فراه ما كتقبلش هاد لو ريزولتا كونطابل، لحقاش هاد النتيجه اللي كتكون حققتها الشركه فيها واحد المشاكل في لي برودوي وواحد المشاكل في لي شارج. بالنسبه لي برودوي فراه ماشي كاع دوك الارباح اللي حققتهم الشركه راه ماشي كاملين كتكون مفروضه عليهم الضريبه، يعني كاينين واحد الاعفاءات بالنسبه لدوك المداخيل. فداك الشيء علاش الدوله ما يمكنش باش انها تظلم ديك لونتربريز وتخليها تخلص الضريبه على واحد الارباح اللي هما معفيين في الاصل. داك الشيء علاش دوك الارباح غادي خصنا نصحوهم في ديك لو ريزولتا كونطابل وغادي نقصوهم من الحساب حيت هما في الاصل راهم معفيين من الضريبه. نفس الشيء بالنسبه حتى لي شارج، كاينين واحد لي شارج اللي هما مقبولين فيسكالمون يعني ما فيهم حتى شي مشكل، وكاينين واحد لي شارج اللي ما كيكونوش مقبولين لحقاش لونتربريز ما كتكونش احترمات لي ريغل ولا دوك لي نورم اللي كيكون جا بهم لو كود جينيرال دي زامبو، يعني المدونه العامه للضرائب. فداك الشيء علاش دوك لي شارج اللي كيكونوا ما مقبولينش واللي كتستعملهم لونتربريز باش تقدر تطلع من لي شارج ديالها وتنقص من لو ريزولتا، فاحنا راه كنصحوا ليها هادشي اللي دارت. ودوك لي شارج فراه حنا كنزيدوهم في لو ريزولتا كونطابل باش نقدروا نقادوا الحساب ديالنا. فداك الشيء علاش راه لا فورمول يعني ديال لو ريزولتا فيسكال واللي كتكون قابلها ليطا فهي كتكون على هذا الشكل، هي كتساوي لنا لو ريزولتا كونطابل وهي ديك لو ريزولتا العاديه اللي كتكون حسباتها لونتربريز زائد لي شارج ريانتيغري ولا اللي كيتسموا بلي ريانتيغراسيون ناقص لي ديدكسيون واللي هما دوك المداخل اللي معفيين من الضريبه ناقص لو ديفيسيت واللي هو داك العجز اللي كتكون حققته الشركه في السنه او السنوات اللي دازو قبل. فداك الشيء علاش الجواب اللي صحيح عندنا فهو الجواب الثالث. فبالنسبه للجواب الاول فراه تقريبا فيه نفس لي دوني اللي كاينين عندنا حتى في هذا الاختيار الثالث. الحاجه الوحيده اللي خلات هذا الجواب الاول يكون خاطئ هي ديك لا نوسيون ديال لو ريزولتا كورون. هاد لو ريزولتا كورون الا رجعنا للسي بي سي غادي نلقاوها كتساوي لو ريزولتا دو ليكسبلواتاسيون واللي هما لي برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون زائد يعني كنزيدو عليهم لو ريزولتا فينونسي واللي كتجينا من لي برودوي فينونسي يعني الارباح الماليه ناقص لي شارج فينونسي. يعني هنايا كنكونوا ما خديناش بعين الاعتبار لو ريزولتا نون كورون يعني دوك الارباح الغير الاعتياديه. فداك الشيء علاش هذا الجواب الاول كيبقى خطأ. دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني واللي كيقول les acomptes prévisionnels de l'IS sont évalués à le 1 quart de l'IS théorique, 25% de la cotisation minimale ou la 25% du résultat fiscal ou le 1 quart de l'impôt dû ou les deux premières réponses sont correctes ou là aucune réponse n'est valable.
وعندنا ايضا حتى السؤال السادس، يعني زدتو حتى هو هنايا حيت بجوجهم كيهضروا لينا على لي زاكونت بريفيزيونيل. فبالنسبه للسؤال السادس كيقول لينا الا كان لامبو دو يعني الضريبه المستحقه كبر من المجموع ديال لي زاكونت بريفيزيونيل زائد لو كريدي دامبو، فاش من الحاله اللي كتكون عندنا هنايا؟ الوغ حنايا قبل ما غادي نجاوبوا على هاد الاسئله غادي نمشيو غير باللوجيك وغادي نبداو من الاول، يعني في كيفاش كتبدا هاد العمليه. فحنا كيف ما كنعرفوا بان الشركه فراها كتخلص على طول العام واحد التطبيقات على ليست، يعني واحد لي زافونس واللي كيتسموا بلي زاكونت بريفيزيونيل. هاد لي زاكونت بريفيزيونيل فراهم كيتحسبوا انطلاقا من داكشي اللي حققات الشركه في العام اللي فات، يعني في ديك السنه المختتمه اولا اللي كتسمى بليكزيرسيس دو ريفيرونس. فاللي كيكون بما انه لونتربريز كتخلص في هاد العام، يعني شاك تريمستر كتخلص هاد التطبيقات على ليست، فراه فاش كيسالي العام الشركه كدير واحد المقارنه ما بين شحال فيرسات هاد العام في دوك لي زاكونت بريفيزيونيل وما بين شحال كيخصها تخلص غيالمون. فبالنسبه لهاد العمليه باش كتبدا، اول حاجه كنبداو بلو ريزولطا فيسكال، يعني هادشي اللي كدير لونتربريز كخطوه اولى وهي اللي كنا شفنا في ليكزيرسيس اللي فات. يعني كتحسب لونتربريز لو ريزولطا فيسكال، من بعد كتحسب ليس تيوريك. ليس تيوريك يعني علاش سميناه تيوريك وماشي الحقيقي؟ لحق الشركه كتكون مازال ما عرفات واش غادي تخلص في هاد العام لياس او لا غادي تخلص لا كوتيزاسيون مينيمال، حيت القانون شنو كيقول ليها؟ كيقول ليها اللي غادي يكون كبر فهو اللي غادي خصك تخلصيه ليا، وهذاك المونطون اللي كيكون كبير يعني سوا ديال لياس تيوريك او لا ديال لا كوتيزاسيون مينيمال فهو اللي كنسميوه بلامبو دو، يعني هذا هو الضريبه المستحقه اللي كيخصنا نخلصوها لليطا. فبالنسبه لهاد الضريبه المستحقه فراه ما كيكونش الاداء ديالها يعني بواحد الصفه تلقائيه كامله، يعني ما غاديش نخلصوا المونطون دفعه كامله، وانما الدوله كتعطينا واحد الامتياز ديال اننا نخلصوا فقط الربع من المونطون ديال لامبو دو في كل تريمستر ديال العام اللي جاي. يعني في كل تريمستر غادي نخلصوا له ان كار او لا 25% من لامبو دو. فداك الشيء علاش يعني انطلاقا من هذا الشيء اللي قلنا دابا، فراه بالنسبه للسؤال الثاني راه الجواب اللي صحيح فيه فهو الجواب رقم 4، يعني لو ان كار دو لامبو دو. الوغ كو من بعد فاش لونتربريز كتبقى تخلص في دوك لي زاكونط فراه كيوصل التالي ديال العام وكدير واحد الحاجه اللي كتسميها بالتسويه ديال الضريبه. المعنى ديال التسويه ديال الضريبه هي انها كدير واحد المقارنه ما بين شحال خلصت الليطه هذا العام في دوك لي زاكونط بريفيزيونيل وكتقارنهم مع لامبو دي مع ديك الضريبه اللي حسباتها هذا العام. من بعد كدير ما بيناتهم لا كومباريزون. الا كان داك لامبو دي اللي يعني اللي ديك الضريبه المستحقه اللي غادي خصنا نخلصوها للدوله كانت صغر من داكشي اللي حنا خلصنا، فراه في هذه الحاله كنقولوا عندنا اكسيدون، يعني عندنا واحد الفائض لحقاش حنايا خلصنا للدوله واحد التطبيقات اكثر من الضريبه اللي واجبه علينا نخلصوها. اذا هنايا فراه كنقولوا بان حنايا يعني كتكون عندنا واحد لا كريونس شي ليطا، حنا كنتسالو للدوله الفلوس، وهذاك يعني داك المبلغ اللي حنا كنتسالوه ليها فراه كنقطعوه في دوك لي زاكونط اللي غادي يكونوا عندنا في العام الجاي. يعني داك التسبيق اللي غادي نخلصوا في العام اللي جاي فراه كنقصوا منه داك المبلغ اللي حنايا كنتسالوه للدوله هذا العام. نفس الشيء يعني لو كا كونترير، الا مثلا لقينا بان لامبو دو واللي هو الضريبه المستحقه ديال هاد السنه كان كبر من دوك التسبيقات اللي حنا خلصنا. يعني حنايا كنا كنخلصوا واحد التسبيقات فاش سال العام وحسبنا لامبو المستحق ديال هاد السنه لقيناه باللي راه كبر من داكشي اللي حنا خلصنا. فدونك في هاد الحاله كنقولوا باللي راه عندنا واحد لوغوليكا، يعني لوغوليكا هي الباقي، يعني الدوله فراه كتكون هي اللي كتسالنا الفلوس، يعني هذاك المونطون كيكون لينا واحد لا ديت اونفيغ ليطا، وداك الكريدي اللي الدوله كتسالو لينا فراه كتفرض علينا باش اننا نخلصوه ليها في البدايه ديال العام الجاي، واخر اجل اللي غادي يكون عندنا فراه هو قبل ما غادي يتسالى شهر 3 ديال العام اللي جاي. فدونك بهكايا راه بالنسبه للسؤال السادس فراه الجواب اللي صحيح فيه هو الجواب الثاني والجواب الرابع. فهنا للاشاره حدا هاد لونسومبل ديال لي زاكونت بريفيزيونيل يعني كاينه واحد الكلمه ديال لو كريدي دامبو. فبالنسبه لو كريدي دامبو فراه يعني امتى كنهضروا عليه؟ الا كانت لونتربريز دير واحد لو بلاسمون في لا بنك، يعني كانت غادي تاخذ في الاخير واحد لي زانتيري حيت كانت مبلوكيه الفلوس ديالها، فراه لونتربريز فاش كتوصل بدوك الفلوس راه ما كتوصلش بلو مونطون يعني كامل، ما كتوصلش ب 100%، وانما كتوصل فقط ب 80%.
ديك 20% فين مشات، هذيك كتعتبر بحال واحد التسبيق على لامبو. يعني الدولة كتقطع ليه هذاك المونطون قبل ما توصل به الشركة، وكتقول لها انا قطعت من عندك هذا التسبيق يعني على الضريبة، وحتى تبغي تخلصي لي داكشي اللي انا كنسالك وقطعي منه هذا لو مونطون اللي انا ديجا حيدته لك. يعني هذه كانت فقط للاشاره، واللي بغى التفاصيل يقدر يرجع لي كور اللي كنا درناهم في لياس. ندوزو للسؤال الثالث واللي كيقول les sociétés de personnes dont l'un des associés est une personne morale sont obligatoirement imposables à l'IS, imposables par option, exonérées, exclues sans possibilité d'option ou la soumises à l'IS et à l'IR. فبالنسبه لشركه الاشخاص واللي هما لي سوسيتي دو بيرسون، فهاد النوع ديال الشركات فراهم كيتكونوا فقط من دي بيرسون فيزيك، يعني كيتكونوا من اشخاص ذاتيين وماشي اشخاص معنويين. فبالنسبه لهاد شركات الاشخاص فراهم كيكونوا معفيين من لياس، يعني بموجب القانون كيكونوا اكزونيغي، ولكن القانون كيعطيهم الحق باش انهم ممكن يوليو يخلصوا لياس، يعني يتخلاو على ليار ويوليو يخلصوا لياس، مي افيك اوبسيون ايريكوفرابل، يعني ممكن يوليو يخلصوا لياس ولكن مع واحد الامكانيه لا رجعه فيها. ما يمكنش من بعد يتراجعوا يعني ويقولوا للدوله باننا ما بقيناش باغيين هاد لياس، بغينا نرجعوا للنظام القديم اللي كنا فيه واللي هو ليار. يعني هنايا ما كيكونش عندهم التراجع. فاللي كيخص نعرفو هو انه هاد النوع ديال الشركات اللي كيف ما سبق وقلت كيتكونوا فقط من دي بيرسون فيزيك، يعني فقط من اشخاص ذاتيين، فراه الا جاب الله ولا معهم واحد الشريك جديد، وهاد الشريك ما كانش شخص ذاتي بحالهم وانما كان عباره على واحد لا بيرسون مورال، يعني كان شخص اعتباري. فهنايا بموجب القانون فراه الشركه كتولي خاضعه اوتوماتيكمون لياس، يعني ماشي بالاختيار ديالها وانما القانون هو اللي كيفرض عليها هاد الشيء. فدونك الجواب اللي صحيح هو الجواب الاول، يعني اوبليغاتوارمون امبوزابل. بالنسبه للسؤال الرابع كيقول سولون لا لوا دو فينانس ديال 2020 لي سوسيتي انونيم اللي كيحققوا واحد الربح سنوي ديال 268 الف درهم، شحال هو لوطو ديال لياس اللي كيكونوا خاضعين ليه؟ فهنايا الا مشينا للباريم ديال لياس يعني على حسب قانون الماليه ديال 2020، فكنلقاو بانه الا كان الربح قل من 300 الف درهم فراه لوطو ديال لياس كيكون عندنا هو 10%. اذا الجواب اللي صحيح فهو الجواب الثالث. بالنسبه للسؤال الخامس كيقول لو طو دو دروا كومان دون لو كالكول دو لا كوتيزاسيون مينيمال اشنو كيساوي؟ فاش كنهضروا على لو طو دو دروا كومان، يعني لو دروا كومان كنقصدوا به هو الحق المشترك. هذا الحق المشترك كنعنيو به شنو هو لو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال، يعني شنو هي النسبه ديال الحد الادنى للضرائب اللي كتطبق باغ ديفو على كاع لي زونتربريز. فهنايا الا رجعنا للقانون الماليه غادي نلقاو بانه كاع لي سوسيتي كيف ما بغاو يكونوا فراه لوطو اللي كيكون مفروض عليهم باش انهم يخلصوه هو 0.50%. هذا هو لوطو العادي وهو اللي كيتسمى لوطو دو دروا كومان، باستثناء الشركات فقط اللي كيكونوا خدامين في هذا لو دومين هذا، يعني اللي كيصنعوا لي برودوي بتروليي ولا مثلا الغاز ولا الزيت ولا السكر الطحين الماء الضوء، يعني اي حاجه اللي ضروريه في الحياه، هادو هما اللي كيكون عندهم واحد التخفيض وكيخلصوا فقط 0.25%. اذا هنايا بالنسبه للسؤال الخامس فراه الجواب اللي صحيح فيه هو الثالث ديال 0.5%. ندوزو لا كيسيون نيميرو 7 واللي كتقول repérer l'intrus parmi les conditions de déductibilité des amortissements، يعني من بين الشروط باش تكون عندنا لامورتيسمون مقبوله فيسكالمون اشنا هو الشرط الدخيل او الشرط الخاطئ اللي كاين عندنا في هاد الاختيارات. فاحنا كيف ما كنعرفوا بان لامورتيسمون هي عباره على واحد لا تكنيك اللي من خلالها لونتربريز كتقدر تعرف المبلغ ديال الخساره السنويه في دوك لي زيموبيليزاسيون اللي كتكون كتملكهم، فمن بعد ما كتعرف داك المبلغ اللي خسرات فيهم في داك العام فراه كتدخلوا في لي شارج ديالها. وحنا كيف ما كنعرفوا بانه كل ما طلعوا لي شارج د لونتربريز كل ما كتنزل لو ريزولطا ديالها، والا نزلت لو ريزولطا فهاد الشيء كيعني بان الشركه غادي تخلص واحد المبلغ قليل ديال الضريبه. فداك الشيء علاش الدوله راها عارفه بان لي زونتربريز غادي يبقاو يتلاعبوا بلي زامورتيسمون باش ما يخلصوش واحد المبلغ كبير ديال الضريبه. فداك الشيء علاش هي اثرات الاستعمال ديالهم ودارت واحد العدد ديال الشروط باش تكون لامورتيسمون مقبوله. الشرط الاول هو ان داك لو بيان اللي غادي نحسبوا عليه لامورتيسمون
لامورتيسمون خاصو يكون في الملك ديال الشركه، وخاصو يكون يعني مونجستري عندها في لاكتيف ايموبيليزي. هذا الشيء كيعني بانه الا كانت لونتربريز غير مسلفه واحد لو ماتيريال، يعني مثلا غير كارياه، فراه ما عندهاش الحق باش انها تحسب عليه لامورتيسمون. الشرط الثاني هو ان لي زامورتيسمون خاصهم يتحسبوا بواحد الشكل سنوي، يعني كيلكو سوا لو ريزولطا دو لونتربريز، سواء كانت لو ريزولطا بينيفيسيير يعني سواء تكون الشركه رابحه ولا خاسره في ذاك العام، فراه لامورتيسمون كيخصها ولا بد تحسب. الشرط الثالث هو ان هاد لامورتيسمون كيخصها تحسب على لوطو ادمي باغ لوزاج، يعني داك لوطو المتعارف عليه ديال الاهتلاك هو اللي كيخصنا نطبقو في لو كالكول. يعني الا كانت مثلا يعني واحد لي موبيليزاسيون لا دوغي دو في ديالها هو 5 سنين، فراه لوطو دامورتيسمون غادي يكون هو 20%. كانت لا دوغي ديالها هي 4 سنين، فدونك لوطو هو 25%، وهذا الشيء اللي كنقصدو بهذا الشرط. الشرط الرابع هو ان لو كومول دامورتيسمون او مجموع الاهتلاكات واللي كيتكون من دوك لي دوطاسيون واللي هما داك المبلغ ديال الخساره السنويه، فراه ما كيخصهمش يفوتوا لا فالور دوريجين واللي هو ثمن الشراء ديال ديك لي موبيليزاسيون. الشرط الخامس اللي عندنا وهو متعلق بلا فواتور دو توريزم او السياره ذات الاستعمال السياحي. فبالنسبه لهذا النوع ديال السيارات فراه ديجا شرحناه في لاطيفيا وفي لياس وحتى في لو كور ديال لي زامورتيسمون، وقلنا عليها بانها واحد لا فواتور اللي كتشريها لونتربريز من فلوسها وكتقيدها في سميتها، يعني ديك لا فواتور راها كتكون ديال لونتربريز، ولكن فاش كتشريها الشركه ما كتشريهاش باش مثلا يعني لواحد الغرض نفعي، ما كتشريهاش باش مثلا تبدا توصل بها الموظفين او لا دير بها لا ليفريزون ديال لي مارشونديز ديالها، وانما كتشريها غير باش تعطيها لشي موظف يعني خدام عندها، او لا باش تعطيها لو ديريجون ديالها. يعني ليوتيليتي ديال هاد لا فواتور فراها كتكون بريفي، يعني عندها واحد المنفعه شخصيه وماشي واحد المنفعه عامه للشركه. فداك الشيء علاش ديك لاطيفيا اللي حنا كنخلصوا فيها فاش يلاه كنشريوها فراها كتكون نون ريكوبيرابل. فداك الشيء علاش فاش حنا كنقيدو داك لو ماتيريال دو ترونسبور في لو بيلون ديالنا فراه كندخلو بلا فالور دوريجين تي تي سي. فدابا اللي كيكون عندنا في لو كالكول ديال لامورتيسمون، يعني في لا كونطابيليتي ما عندناش مشكل، نقدروا نحسبوا لامورتيسمون بشكل عادي، ولكن فاش كنجيو لا فيسكاليتي فراه المشرع يعني على حساب القانون اللي عندنا فراه كيقول لك بان لي زامورتيسمون ديال هاد لا فواتور دو توريزم فراه الحد الاعلى يعني الحد الاقصى المسموح به باش نحسبوا عليه لامورتيسمون هو 300 الف درهم تي تي سي مع واحد لوطو دامورتيسمون ديال 20%. هاد الشيء كيعني بان لونتربريز عندها الحق تستافد في حدود 300 الف درهم تي تي سي، يعني هذه هي لا فالور دوريجين اللي نقدروا نحسبوا عليها، وما عندناش الحق نكالكوليو على واحد المونطون اللي اكثر منه. يعني واخا مثلا لونتربريز تكون شاريه داك لو ماتيريال ب 500 الف درهم تي تي سي ولا 600 الف ولا حتى مليون درهم كاع تي تي سي، فراه ما عندهاش الحق يعني تاخذ ديك مليون درهم هي لا باز ديال لو كالكول، وانما عندها الحق في حدود 300 الف درهم تي تي سي. فداك الشيء علاش الا جينا هنايا للاختيارات غادي نلقاو بان الجواب الاول والثاني راهم صحاح، دونك غيان ان سينيالي، لحقاش حنا هنايا كنقلبوا على الجواب الخطا ماشي الجواب الصحيح. فالمشكل كاين عندنا في هاد الجوج ديال الاختيارات التاليين. بالنسبه لا ريبونس نيميرو 3 فهي كتقول لي زامورتيسمون ديدكتيبل، يعني دوك الاهتلاكات المقبولين ضريبيا ديال هاد السيارات ذات الاستعمال السياحي فراهم كيتحسبوا على واحد لا باز مينيمال ديال 300 الف درهم. يعني الحد الادنى باش نقدروا نستافدوا من هاد لامورتيسمون، يعني باش تكون لامورتيسمون ديدكتيبل راه اقل مبلغ غادي خصنا نحسبوا عليه لامورتيسمون هو 300 الف درهم. يعني ممكن حنايا نحسبوا لامورتيسمون على 400 الف 500 الف، هاد الشيء هو اللي كيخصنا نديرو. فدونك بهكايا راه هاد الجواب راه خطا، حيت حنا كيف ما كنا شرحنا في هاد الشرط الخامس هنايا قلنا بانه لامورتيسمون ديال هاد النوع ديال السيارات فراه الحد الاقصى ديال لو كالكول هو 300 الف درهم. اما هنايا في هاد لا ريبونس فراه كيقولوا لينا الحد الادنى يعني اقل حاجه نقدروا نحسبوا عليها لامورتيسمون هي 300 الف، فدونك هاد الجواب راه خطا. يعني الجواب خطا، فدونك هو اللي غادي نسيليكسيونيو حيت هو الجواب الخطا في هاد الاختيارات الصحاح اللي كاينين عندنا. بالنسبه لا ريبونس الرابعه فراها كتقول لي زامورتيسمون نون ديدكتيبل، يعني دوك الاهتلاكات الغير مقبولين هما اللي كنحسبوهم على واحد لا باز مينيمال ديال 300 الف درهم. هذه شنو كنقصدوا بها؟ يعني الا حسبنا على واحد لا باز كبر من هاد 300 الف، يعني الا كانت 300 الف هي اقل حاجه فراه داكشي اللي كبر منها راه كله ما مقبولش، وهذا فعلا راه جواب منطقي وصحيح. فدونك هنايا في هذا السؤال فراه الجواب اللي صحيح هو الجواب رقم 3.
بالنسبة للسؤال الثامن واللي كيقول لو كريتير دو راتاشمون دون شارج او دان برودوي سينيفي كو، يعني اشنو كنقصدو بلو كريتير دو راتاشمون. واش خاص لي برودوي ولي شارج ديال لونتربريز يكونوا فلان يكونوا يعني كيرجعوا عليها بواحد لانتيغي، يعني يكونوا كيعودوا على لونتربريز بواحد المنفعه، او لا غادي خصهم يكونوا حقيقيين وماشي وهميين ويكون عليهم واحد الاثبات بلي بياس جوستيفيكاتيف يعني بحال لا فاكتور مثلا، او لا يكون عندنا لا بريزونس دو لا ليفريزون، يعني يكون عندنا الحضور ديال التوصيل او لا الاستلام. فاحنا اللي كيخصنا نعرفوا بانه فاش كنكونوا كنهضروا على لي شارج ديدكتيبل، يعني النفقات المقبولين ضريبيا او التكاليف القابله للخصم، فراه اول شرط اللي كيكون عندنا هو انهم خصهم يكونوا كيرجعوا بواحد المنفعه على الشركه، يعني لونتربريز تكون كتستافد منهم. نعطيو مثال ديال لي شارج وديال لي برودوي، يعني مثلا الا قلنا بانه لونتربريز خرجات واحد الفلوس من عندها باش تخلص مثلا المصاريف ديال القرايه ديال ولد المدير، فدونك هاد لا شارج هادي راه ما عندها حتى شي انتيغي على لونتربريز، فدونك هادي راه واحد لا شارج نون ديدكتيبل. نعطي واحد المثال اخر على لي برودوي يعني نون امبوزابل، يعني الا مثلا لونتربريز عندها واحد المبيعات ديالها، مثلا نقولوا كتبيع الحوايج وجاو قالوا لينا بانه لونتربريز دخلات في لا كونطابيليتي ديالها البيع ديال واحد البلازما كاينه في الدار ديال المدير، فدونك هادي راه ما عندها حتى شي علاقه يعني بالنشاط ديال لونتربريز، فدونك راه هذا سي ان برودوي نون امبوزابل. فالشرط الثاني اللي كاين عندنا هو ان ديك لا شارج او داك لو برودوي خاصهم يكونوا كونطابيليزي، يعني داخلين عند لونتربريز في لا كونطابيليتي ديالها، ويكون عليهم واحد الاثبات، يعني تكون واحد لا فاكتور ولا شي بون دو ليفريزون، المهم شي حاجه اللي كتبين بانه فعلا ديك لا شارج راه دارت ولا داك لو برودوي راه دار. فدابا اللي كيكون عندنا هو انه باش نقدروا نقولوا بان ديك لا شارج ديدكتيبل او داك لو برودوي راه امبوزابل يعني راه خاضع للضريبه، فالشرط اللي كاين عندنا في لو كود جينيرال دي زامبو هو لا بريزونس دو لا ليفريزون، يعني الا ما كانش عندنا التوصيل، يعني الا ما صيفطناش يعني ديك لا مارشونديز الا ما صيفطناش لو كليون فراها ما كتكونش مقبوله ضريبيا. نفس الشيء بالنسبه لي شارج، الا مثلا كنا يعني ما صيفطناش لا مارشونديز، يعني مثلا واحد لو كليون جا شرا عندنا واحد السلعه وحنا مازال ما صيفطناها له، فراه ديك لا شارج كتكون نون ديدكتيبل. وكيف ما قلنا نفس الشيء حتى في لي برودوي، راه واخا نبيعوا لو برودوي ديالنا لو كليون الا ما صيفطناهلوش، يعني الا ما صيفطنالوش لو برودوي وتوصل به، فراه ما يمكن ليناش نخلصوا عليه لامبو هذا العام وما كنخلصوا عليه الضريبه حتى كتكون لا ليفريزون. فدونك لا ليفريزون هي اللي كنسميوها بلو كريتير دو راتاشمون، يعني هذا هو المعيار اللي كيخلي ديك لا شارج ولا داك لو برودوي باش انهم يدخلوا عندنا في هذا ليكزيرسيس وباش اننا نحسبوا عليهم الضريبه. اذا الجواب اللي صحيح هو الجواب رقم 3. بالنسبه للسؤال رقم 9 كيقول لي زافونس اي اكونت فيرسي سور كوموند ديكسبلوطاسيون سون دي شارج ديدكتيبل، يعني واحد التكاليف مقبوله، ولا دي ديبونس ديكسبلوطاسيون، او لا دي ديبونس دانفستيسمون، او لا اوتر ريبونس. فاحنا فاش كنهضروا على لي زافونس اي اكونت فاحنا كنهضروا على دوك التسبيقات او دوك الدفعات اللي حنايا يعني لونتربريز كتكون في الوضعيه ديال الكليون وكتعطي واحد التسبيقات على واحد لا مارشونديز لو فورنيسور ديالها. فدونك فاش لونتربريز كتسبق له الفلوس، يعني يلا عاد تفاهمت معاه وعطات له الفلوس باش يلا يوجد ليه هذيك لا مارشونديز، يعني باش يوجد ليه هذيك الكوموند، ففي هذه الحاله راه لونتربريز كتكون كريونسي ديال داك لو فورنيسور، يعني هي كتسال ليه الفلوس لحقاش يعني عطات واحد الفلوس افون ليشيونس واخا هي مازال ما توصلات بالسلعه. فداك الشيء علاش هاد لو كونط يعني هذا اللي كتشوفوه هنا قدامكم فراه كاين عندنا في لاكتيف سيركولون يعني في لي كريونس وبالضبط في لو بوست ديال فورنيسور افونس اي اكونت. وحنا كيف ما كنعرفوا بانه فاش كنهضروا على لياس فاحنا راه كنهضروا فقط غير على لي زيليمون اللي كاينين عندنا في لا كلاس 6 ولا كلاس 7، اما اي حاجه متعلقه في البيلون فراها ما كتكونش داخله عندنا في الحساب نهائيا، وحتى الا جاب الله كانت عندنا فراها كتكون اغيانتيغري. فدونك راه هذا السؤال هذا فراه اوكين ريبونس ني فالابل، يعني حتى شي جواب ما صالح، لحقاش الجواب الاول يعني قال لنا شارج ديدكتيبل يعني نفقه مقبوله وهذا راه خطأ، ديبونس ديكسبلوطاسيون يعني كنقصدوا بها دوك المصاريف اللي كاينين في لا كلاس 6، ولي ديبونس دانفستيسمون هما دوك المصاريف ولا دوك التكاليف ديال الاستثمار وهما اللي كاينين عندنا في لا كلاس 2. فبما انه هاد لو كونط كاين في لا كلاس 3 فدونك راه حتى شي جواب من هادو ما صحيح. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 10 كتقول لي فري دو ديبلاسمون سون، يعني دوك المصاريف ديال التنقل كيفاش كيكون لو تريتمون فيسكال ديالهم، واش مقبولين اور تاكس او لا
تي تي سي اولا الفرق ما بين لو مونطون اور تاكس اي تي تي سي كتكون ريانتيغري. فراه اللي كيخص نعرفوا بانه ليليمون الوحيد في لا كلاس 6 يعني العنصر الوحيد في لي شارج اللي كيكون مقبول ضريبيا بالتي تي سي هو لي فري دو ديبلاسمون اي دو ريسيبسيون اي دو ميسيون. نهضروا على هاد لي فري دو ديبلاسمون فهما دوك التكاليف ديال التنقل يعني اللي كيخسروهم دوك لي سالاري ديال لونتربريز، وهذا الشيء الا مثلا كانت مصيفطهم الشركه في واحد السفر وكيكون على قبل واحد المهمه اللي مكلفاهم بها لونتربريز. يعني ممكن دوك لي سالاري يخسروا الفلوس في بزاف ديال الحوايج بحال مثلا لي فري دو بياج يعني فاش كيكونوا مسافرين، ولا مثلا دوك لي فري دو ستاسيونمون دي فييكول ديال لونتربريز. نقدروا نزيدوا عليهم لي فري دو بيي يعني مثلا دوك التكاليف باش مثلا كنقطعوا لي بيي مثلا ديال لافيون ولا ديال التران ولا الباطو، فهادو كاملين كنكونوا مدخلينهم في هاد لو كونط ديال لي فري دو ديبلاسمون. فدونك كيف ما قلنا بان هاد المصاريف فراهم هما الاستثناء الوحيد في لي شارج اللي كيكون مقبول اون تي تي سي. اذا الجواب اللي صحيح هو الجواب الثاني. ندوزو لا كيسيون نيميرو 11 اللي كتقول لو مينيموم دو لا كوتيزاسيون مينيمال بور لي كونتريبيوابل سوميز ا ليس اشنو كتساوي. فاش كنهضروا حنايا على لا كوتيزاسيون مينيمال فاحنا كنهضروا على الحد الادنى للضريبه، وبما انه في هذا السؤال قلنا له مينيموم ديالها يعني شنو هي اقل حاجه اللي نقدروا نخلصوها في هذا الحد الادنى للضريبه بالنسبه للناس اللي خاضعين للياس. فاللي غادي يجاوبنا على هذا السؤال هو لو كود جينيرال دي زامبو يعني المدونه العامه للضرائب. فإلا قلبنا فيها غادي نلقاو بان الاشخاص الذاتيين لي بيرسون فيزيك اللي كيكونوا خاضعين لليير فراه اقل مبلغ غادي يقدروا يخلصوه للدوله هو 1500 درهم. اما بالنسبه لي بيرسون مورال واللي هما الاشخاص الاعتباريين اللي كيكونوا كيخلصوا لياس فراه اقل مبلغ يقدروا يعطيوه للدوله هو 3000 درهم. فدونك الجواب الثالث هو الجواب اللي صحيح. اما بالنسبه للجواب الرابع شنو اللي خلاه يكون خطا هو انه اول حاجه تعطى لنا على شكل فورمول، وهاد الفورمول هادي فيها لوطو ديال 0.25%، وحنا عارفين بان هاد لوطو راه ما كيطبقش على كاع لي زونتربريز. هاد لوطو كيخلصوه فقط غير لي زونتربريز اللي كيكونوا كيبيعوا لي برودوي بتروليي ولا لو سكر لا فارين لو ليليكتريسيتي، المهم غير دوك المواد اللي كيكونوا ضروريين للحياه. اما بالنسبه للشركات العاديين فراه لوطو نورمال واللي هضرنا عليه قبيله سميناه بلو دغوا كوما فراه هو 0.5%. واللي نفترض مثلا يعني نقولوا بانه اقل طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال هو هذا، ممكن نقولوا بان الفورمول راها كتبقى صحيحه، ولكن راه ممكن لونتربريز تطبق هذا الفورمول ويخرج لها واحد المونطون اللي قل من ديك 3000 درهم. يعني ممكن تحسب وتخرج لها مثلا 2000 درهم ولا 1000 درهم وغادي تقول صافي ها انا حسبت يعني لو مينيموم ديال هاد لا كوتيزاسيون مينيمال اذا هذا هو اللي غادي نخلص للدوله. فراه داكشي علاش هاد الجواب كيبقى غلط، لحقاش كيف ما قلنا على حساب لو كود جينيرال دي زامبو اقل حاجه اللي ممكن تعطى ليطا هي المبلغ ديال 3000 درهم. فدونك الجواب الثالث هو الجواب اللي صحيح. La question numéro 12 اللي كتقول parmi les provisions suivantes lesquelles ne sont pas déductibles. يعني شكون هما لي بروفيزيون او دوك المؤن الغير مقبولين ضريبيا من بين هادو اللي عندنا في الاختيارات. فاحنا فاش كنهضروا على لي بروفيزيون فرا كنهضروا على واحد لا بيرت بروبابل، فهما عباره على واحد الخساره محتمله بالنسبه للشركه. هاد الخساره ممكن توقع كيف ما ممكن ما توقعش. يعني حنا هنايا كنهضروا على واحد لا بيرت بروبابل مجرد خساره محتمله وعندها واحد الامكانيه ديال الحدوث، على عكس لي زامورتيسمون واللي ديك لا بيرت ديالهم كتكون ديفينيتيف يعني الخساره كتكون حقيقيه وصحيحه. فاحنا كيف ما كنعرفوا بانه من بين المبادئ ديال لا كونطابيليتي كاين عندنا واحد المبدا واللي كيتسنى بلو برينسيپ دو برودونس. هاد لو برينسيپ كيقول لنا بان لي شارج سون كونطابيليزي دي كيل سون بروبابل، يعني كاع دوك المصاريف ولا دوك الخسائر المتوقعه ديال لونتربريز فراه كيخصها ولا بدا تدخلهم في لا كونطابيليتي ديالها. وهذا الشيء هو اللي كيخلي لي زونتربريز باش انهم يتوقعوا لو ماكسيموم ديال لي بيرد، يعني ديما كيحاولوا يتوقعوا راسهم بانهم راه عندهم واحد الخسائر جايين في الطريق، والغرض من هذا الشيء هو باش انهم يدخلوهم في لي شارج يعني باش يغونفليو لي شارج ويطلعوهم، وبهكايا كتنقص لهم لو ريزولطا وكيخلصوا موان دامبو. فداك الشيء علاش الدوله دارت واحد العدد ديال الشروط باش تقدر تاثر الاستعمال ديال لي بروفيزيون. الشروط اللي دارت هو ان ديك لا بروفيزيون باش تكون ديدكتيبل كيخصها ولا بدا تكون كونطابيليزي، يعني تكون لونتربريز اونغيستراتها في لي دوكيومون كونطابل ديالها، وتكون اونغيستري اون نور تاكس
يعني ماشي بلو تي تي سي، زائد تكون هاد لا بروفيزيون بريسيزي يعني محدده و انديفيدواليزي. بالنسبه لهاد انديفيدواليزي فحنا كنهضروا عليها الا مثلا لونتربريز باعت واحد لا مارشونديز لو كليون ديالها، ومثلا لونتربريز توقعت بانه ما غاديش يخلصها في ديك لا مارشونديز. فدونك راه باش الشركه تقدر دير واحد لا بروفيزيون راه ماشي غير غادي تجي وغادي توقع داك لو كليون بانه ما غاديش يخلصها، يعني خاص يكونوا عندها واحد يعني واحد المعلومات اللي خلاوها دير هاد لا بروفيزيون. بحال مثلا داك لو كليون اللي جا شرا عندها ديك السلعه، ممكن مثلا لونتربريز تكون عرفات بان داك لو كليون راه ما بقاش خدام في ديك لونتربريز فاش كان، يعني هو حاليا راه عاطل على العمل. فدونك راه كاينه واحد الامكانيه باش انه ما عندوش منين يجيب الفلوس باش يخلص. فبحال هنايا كنقولوا بان هاد لا بروفيزيون راها بريسيزي، وباش تكون انديفيدواليزي غادي خصنا ولا بدا نذكروا السميه والكنيه ديال هاد لو كليون. زائد ان هاد لا بروفيزيون كيخصها تكون عباره على واحد لا بيرد بروبابل، يعني عندها امكانيه الحدوث كيف ما سبق وقلت في هاد ليكزامبل، وما تكونش واحد لو ريسك ايفونتويل او لا اسورابل. يعني هاد الحاجه اللي غادي نديروا عليها لا بروفيزيون ما خاصش يكون داك الاحتمال ديال الوقوع ديالها ضعيف بزاف. يعني مثلا نجيب واحد لا بروفيزيون من الخيال ديالنا ونجيو ونتوقعوها بانها ممكن توقع لينا، بحال لو كان اللي كاين عندنا في لا ريبونس الاولى واللي كتقول بانه عندنا واحد لا بروفيزيون بور ريسك دانسوندي، يعني واحد التوقع ديال واحد الخطر ديال الحريق. فبالنسبه لهاد لوبيراسيون هادي فراها عباره على واحد لا شارج نون ديديكسيبل، لحقاش الحريق راه ما يمكنش تعلم عليه لونتربريز بانه غادي يوقع ليها. فدونك راه يعني هاد لوبيراسيون هادي راه ما كاينش فيها المنطق نهائيا، فداك الشيء علاش راها نون ديديكسيبل دونك اغي انتيغري. نفس الشيء بالنسبه حتى للجواب الثاني واللي فيه بانه عندنا واحد لا بروفيزيون بور ريسك دو بويكوت. بالنسبه لو بويكوت فهو المقاطعه، يعني هنايا لونتربريز كتوقع بان لي كليون ديالها غادي يديروا واحد الحمله على المقاطعه ديال المنتوجات ديالها، يعني حتى شي واحد ما غادي يبقى يشري عندها شي حاجه، يعني هاد لونتربريز راها خاسره. فبالنسبه لهاد لا بروفيزيون هادي فراه ما عندها حتى شي اساس وما عندها حتى شي منطق، يعني ني بريسيزي ني انديفيدواليزي. فدونك راه هاد يعني هاد لا بروفيزيون فراها نون ديدكسيبل. فبالنسبه لا بروفيزيون الثالثه واللي هي بور ديبريسياسيون دي تيتر، فراه هاد النوع ديال لي بروفيزيون فراهم ديما كيكونوا ديدكسيبل وراهم مذكورين عندنا في لو كود جينيرال دي زامبو. علاش هاد لا بروفيزيون راها مقبوله فيسكالمون؟ لحقاش باش لونتربريز كتقدر توقع داك النقصان في القيمه ديال لي تيتر ديالها، فراها ماشي غير كتجي وكتقدر داك المبلغ ديال الخساره، وانما كتكون لونتربريز يعني ديما كتطالع على لو مارشي فينانسي، يعني على داك لو مارشي بورسي، ديما كتشوف داك لو كور بورسي او لو بري يونيتير ديال دوك الاسهم ديالها. فراه الى لونتربريز بان ليها بانه نهار على نهار القيمه ديال الاسهم ديالها كتنقص، يعني ما كاينش اقبال على الشراء ديال دوك الاسهم، فراه كيكون عندها الحق باش انها دير عليهم واحد لا بروفيزيون، وديك لا بروفيزيون فراها كتكون ديدكتيبل لحقاش راها كونطابيليزي اي بريسيزي اي انديفيدواليزي. فبالنسبه للجواب الرابع واللي هو لا بروفيزيون بور بيرد دو شونج، وكاين عندنا في الجواب الخامس لا بروفيزيون بور غارونتي. فبالنسبه لهاد الجوج الانواع ديال لي بروفيزيون فراهم ما كيكونوش مقبولين فيسكالمون، يعني واخا راه كيداروا في لا كونطابيليتي ولكن في لا فيسكاليتي راهم يعني ما مقبولينش. فدونك راه هاد لي بروفيزيون هادو راهم بجوجهم اغي انتيغري دونك نون ديدكتيبل. اذا هنايا فالاجوبه اللي عندنا صحاح هما رقم 1 و2 و4 و5. بالنسبه للسؤال رقم 13 كيقول الا كان لو كابيتال سوسيال اي توتالمون ليبيري، وكان لوطو فيسكال كبر من لوطو ايتيليزي، وكان لو مونطون دو كونت كورون اسوسيي صغر من لو كابيتال، فاشنا هو لو تريتمون ديال لانتيغي فيرسي؟ الوغ كو حنايا فاش كنهضروا على لو كونت كورون اسوسيي فحنا كنهضروا على الحساب الجاري للشركاء. فبالنسبه لهذا الحساب فهو عباره على واحد لو كونت بونكير ديال لي زاسوسيي ديال لونتربريز، يعني دوك الشركاء ولا المساهمين اللي كيكونوا عندنا في هذه المقاوله، فهما كيكونوا دايرين واحد لو كونت بونكير، والاستعمال ديالو هو انه في حاله ما لونتربريز احتاجت لواحد لو مونطون باش تفينونسي لاكتيفيتي ديالها، فراه بلاصه ما غادي تمشي تسلف من عند لا بنك، فراه غادي تسلف غير من عند دوك الشركه ديالها. والا تسلفت من عندهم فراه بيان سور ما كتسلفش فابور، وانما كترد ليهم يعني ديك لامورتيسمون دو لومبران، داك الجزء من داكشي اللي تسلفت عندهم زائد لانتيغي. فبالنسبه لهاد لانتيغي باش يكون مقبول كاينين عندنا 3 ديال الشروط اللي كيخصهم يتحققوا.
الشرط الاول واللي هو لو كابيتال دو لونتربريز خاصو يكون توتالمون ليبيري. اشنو كنقصدو بتوتالمون ليبيري؟ فاحنا كيف ما كنعرفوا بان الشركه فاش كتاسس فراها كدوز من جوج ديال المراحل. المرحله الاولى هي مرحله الاكتساب او اللي كتسمى بلا فاز ديال لا سوسكريبسيون دو كابيتال. اللي كنقصدو بها هو انه في هذه المرحله يلاه كيتجمعوا عندنا لي زاسوسيي او لي زاكسيونير ديال هاد لونتربريز. كل واحد فيهم كيقول لنا شحال غادي تكون لابار ديالو في الكابيتال، يعني كل واحد وشحال باش غادي يدخل براس المال في هاد الشركه. هذه هي المرحله الاولى اللي كتكون. بالنسبه للمرحله الثانيه واللي هي لا ليبراسيون دو كابيتال، يعني داكشي اللي تعاهدوا به دوك لي زاسوسيي واللي كنا كتبناه غير في الوراق، فراه جا دابا الوقت باش ان داكشي اللي كتبناه في الوراق غادي خصنا نجيبوه في الواقع. يعني اللي عطى واحد الوعد باش انه غادي يجيب يعني دي ماتيريال لونتربريز فراه غادي خصو يجيبهم دابا. اللي عطى الوعد باش انه غادي يجيب الفلوس فراه كيخصو يجيبهم كاملين. فالا كاع لي زاسوسي جابوا ديك لابار ديالهم كامله في لو كابيتال، فهنايا كنقولوا بان لو كابيتال دو لونتربريز اي توتالمون ليبيري، يعني تم التحرير ديالو بالكامل. بالنسبه للشرط الثاني اللي كاين عندنا واللي هو لو مونطون دو كونت كورون داسوسيي خاصو يكون كيساوي او اللي يكون صغر من لو كابيتال سوسيال. يعني داك لو كونت اللي دوك الشركاء حالينه في لا بنك فراه ما كيخصوش يكون كبر من لو كابيتال، وهذا الشيء اللي كاين عندنا هنايا في هذا السؤال. بالنسبه للشرط الثالث فهو كيقول لنا بان داك لوطو دانتيغي اللي حسباتو لونتربريز فراه ما كيخصوش يكون كبر من لوطو ادمي. هاد لوطو ادمي هو عباره على واحد لوطو اللي كيكون محدد من طرف بنك المغرب. فإلا مثلا بنك المغرب كانت محدده لوطو في 2.5% فراه لونتربريز ما خصهاش يعني تخلص دوك لي زانتيري بواحد لوطو اللي كتر من هاد 2.5%، يعني يا اما يكونوا كيساويوه او لا يكونوا قل منه. فدونك راه كاع هاد لي كونديسيون اللي عندنا هنايا فراه هما اللي كاينين في هذا السؤال. فاذا راه لانتيغي اي توتالمون ديدكتيبل، يعني داك لانتيغي ديك الفائده اللي عطيناها لدوك الشركاء فراها كامله مقبوله وما فيها حتى شي مشكل. بالنسبة للسؤال رقم 14 فهو متعلق بلي سوسيتي اكسبورتاتريس واللي هما الشركات المصدرة. فكيقول لنا بأن هاد الشركات المصدرة واش كيكونوا معفيين من الياس لمدة 3 سنين يعني 36 شهر، أو لا كيكون عندهم واحد الإعفاء للمدة ديال 5 سنين ابتداء من أول عملية ديال التصدير داروها، أو لا كيكونوا معفيين ومن بعد فاش كيتسالى الإعفاء ديالهم فراهم كيتامبوزاو بواحد لوطو غيدوي، يعني واحد لوطو سبيسيفيك ديال 8%. فهنايا على حساب لو كود جينيرال دي زامبو، يعني على حساب المدونه العامه للضرائب، فراه الدوله كدير واحد التشجيع بالنسبه لهاد الشركات اللي كيخدموا في هاد لو دومين هذا ديال ليكسبور. وباش كتقدر تشجعهم الدوله فراه كتعطيهم واحد الاعفاء ديال 5 سنين من الاداء ديال الياس. ومن بعد فاش كتسالى هاد لا بيريود ديال 5 سنين فراه من بعد كيوليو يعني يخلصوا حتى هما الياس، ولكن بواحد لوطو غيدوي ديال 17.5%. اذا الجواب اللي صحيح فهو الجواب الثاني. فدونك الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش باش انكم تابوناو في لاشين وتبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم.